ده هو كيجي، شبيه اسبق سبيشال خمرج ومدمن قمار وحرامي، يعني حياته بايظه على الاخر. وفي احدى الايام وهو قاعد بيمخمخ يسرق مين، بيجي له شخص غريب. الواد افتكره من المباحث لكن الحقيقه كانت العن صاحبه الحقير فرهاطه اللي كان كفيله في قرض صغير هرب، والدين دلوقتي بقى على كيجي واللي كان 300,000 ين، ولكن بالفوايد بقى 3,850,000 رقم كفيل ان هو يدفنك حي. الراجل قال له قدامك خيارتين، يا الدفع يا القتل. الواد من الصدمه اتحشر في الزاويه، وهنا جاله العرض الجهنمي، سفينه غامضه ليله واحده من القمار، يا تبقى مليونير يا تتحول لعبد. اندو لعب بعقله، انت حياتك ولا حاجه، السفينه ديت هي فرصتك الوحيده لتغيير مصيرك. كيجي كان متردد مش عارف يعمل ايه، يوافق ولا في خدعه في الموضوع. اندو مش بيديله اي فرصه، بيعمل نفسه جاله اتصال وقال للكيجي خلاص مفيش اي فرصه، يا الدفع يا القتل. الواد حس ان الفرصه بتضيع منه ففضل يتحايل عليه، فقام ده ردد عليه وقال له كفايه زن، لقيت لك مكان، وقع على العقد دوت. ايوه وقع على العقد اللي هيودي لي الهويه. وطبعا دي كانت تمثيليه، السفينه ديت اصلا مشبوهه، يعني مفيش حاجه اسمها عقد والكلام اللهبل دوت. لكن هو دوت اسلوب المقمرين اللي بيوقعوا الحمقى اللي زي كيجي، بيحدد المكان والميعاد اللي هتتحرك فيه السفينه. وبالفعل الواد ما بيكدبش اي خبر وبيروح على المينا وبيركب السفينه اللي اسمها سبورنو، معناها الامل، وبالفرنسيه لهم من امل اسود. وهناك بيلاقي ناس كتيره جدا شبهه غرقانين في الديون. على السفينه بيجي لهم احد المشرفين اللي بيقول لهم اول حاجه لازم تعملوها انكم تستلفوا فلوس. هم مديونين علشان كده هم هنا. بيكملوا بيقول اقل مبلغ هو مليون واقصى حد 10 مليون، والصدمه بقى الفايده هتزيد 1.5 كل 10 دقايق، يعني في الاربع ساعات بس هتزيد 40%. الناس اتجننت، والد ده استغلال. فقام دوت ردد عليهم بكل بجاحه، اللي مش عاجبه ينزل ويرجع لحياته اللي كلها عباره عن تسديد ديون. طبعا حطوا جزمه في بقهم وما نزلوش ووافقوا ان هم ياخدوا اقل مبلغ، لكن ما كانوش كلهم. بيظهر الشخص دوت اللي بيقول انا عايز الحد الاقصى 10 مليون. وفي تلك الاثناء لمبه ضاءت في بصله كيجي. الراجل دوت ما جاش هنا علشان يلعب بحذر، لا ده جه علشان يكون مفترس. وفي اللحظه ديت اتخذ قراره، انا كمان عايز 10 مليون. بعد ما كل واحد خد الفلوس اللي طلبها اداهم ظرفين، الظرف الاول جواه 12 كارت، 4 حجر و4 مقص و4 ورقه. اللعبه هي حجره ورقه مقص المحدوده، انتوا هتلعبوا ضد بعض. طبعا المقص بيهزم الورقه والورقه بتهزم الحجره والحجره بتهزم المقص، والمنتصر هياخد من الخصم نجمه. اما بقى لو اتعادلتوا مفيش اي حاجه هتحصل، وكتاكيد ان مفيش حد منكم هيغش، هيتم التخلص من الكروت بعد ما تخلصوا لعب اللي انتوا لعبتوا بيه. والظرف الثاني فيه 3 نجوم، والنجوم ديت هي حياتكم، وعلشان تكسب لازم تخلص كل الكروت اللي معاك وتحافظ على ال3 نجوم او اكتر. ولو خلص الاربع ساعات وانت لسه معاك كروت، اهلا بيك في الاوضه الغامضه، وهناك مفيش رجعه. الناس اتخضت، سالوا على الفلوس اللي استلفوها. قام دوت ردد ببرود اعملوا بيها اللي يرضيكم. طب واللي هيخسر هيحصل فيه ايه؟ ابتسم ابتسامه سامه وقال انتوا بالفعل خسرانين في حياتكم، انتوا حصلة المجتمع. الفوز هو الطريق الوحيد للخروج من القاع، اما الخساره فهي تاكيد على انكم مجرد نفايات لا تستحق الحياه. الكلام دوت نزل عليهم كالصاعقه بيزلزلهم. ديت بقى كل قوانين اللعبه، يلا اتفضلوا العبوا. وكما تعلم يا صديقي ان القمار مش بس حرام، دوت كمان من الكبائر، فاحنا بنتفرج لاجل المتعه لا اكثر ولا اقل. حبيت انوه بس. تمام. وما تنساش تعمل لايك متين علشان نكمل ايام وشهور وسنين، ويلا نرى ماذا جرى. واول لما بينزل الصاله بتتقلب لحرب، كل دقيقه واحد بيخسر وبيتاخد على الاوضه الغامضه. اما صاحبنا واقف متسمر مش عارف يعمل ايه، وفجاه بيقرب منه فناي الراجل اللي استلف 10 مليون زيه، اللي بيقول له شكل كده يا كيجي انك فاهم اللعبه ديت مش لعبه حظ، دي لعبه عقل، ايه رايك نلعب مع بعض ونضمن الفوز؟ كيجي بيقول له ده اللي هو ازاي يعني؟ فبيقول له بسيطه، نلعب 12 ماتش تعادل، حجر ضد حجره، ورقه ضد ورقه، مقص ضد مقص، وبكده هنخلص كل كروتنا من غير ما حد يخسر نجوم. الواد لسه بيكون هيفكر، ولكن ده بيرمي قنبله، انا لعبت هنا قبل كده، ايوه ديت مش اول مره اجي هنا على السفينه. بيكمل كلامه وبيقول له النجوم ديت مش بس حياه، النجوم ديت فلوس، في اخر اللعبه ممكن تبيعها بملايين، ولذلك الكل بيغدر علشان يلموا النجوم. انا بقول لك انسى الطمع، العب معايا على التعادل وهنخرج من الجحيم دوت بسلام. وزي ما انت عارف الفايده بتتحسب كل 10 دقائق، يعني احنا لو خلصنا 12 ماتش في اقل من 20 دقيقه كده الفايده هتبقى ولا حاجه. كيجي في اللحظه ديت حس خلاص ان الحياه بتبتسم له، وفعلا بيبداوا يلعبوا تعادل ورا تعادل، تعادل ورا تعادل بسرعه رهيبه. كيجي كان طاير من الفرحه. وصلوا للماتش التاسع وكل حاجه ماشيه زي ما بيقول الكتاب، لكن في الماتش العاشر حصلت الكارثه. وهما بيلعبوا في نوع اتلخبط ولعب كارت غلط وكسب كيجي وخد منه نجمه. هو على طول بيعتذر له، بيقول انا اسف دي غلطتي معلش هعوضها لك الماتش الجاي. وعلشان يثبت حسن نيته
ووراه الكارت اللي هيلعبوه. صاحبنا الغلبان صدقه زي الهطل، وفي الماتش اللي بعده بيوروا له الكارت اللي هيلعبه بس بحركه سحريه كده بيبدله. ايوه كان مخبي كارت تاني وبدله وانتصر عليه للمره الثانيه. وهنا الحمار اخيرا استوعب المقلب اللي حصل فيه. فناي بيضحك ضحكه الانتصار. طب يقول له شكرا على النجوم يا مغفل. ايوه هو من الاول كان مخطط ان هو يسرق كل نجوم كايجي لانه صدق جدا. وفي ال20 دقيقه ديت صاحبنا خسر نجمتين وما بقاش معاه غير نجمه واحده بس. يتجنن حاول يهجم على فناي بس الامن مسكه والناس واقفه تتفرج عليهم بشماته. هو دوت اللي تستاهله يا مغفل، احنا في ساحه معركه مفيش حاجه اسمها عدل. وهو في كميه يأسه لمح واحد بيقع في نفس الفخ مع نصاب تاني، ولما ركز فيه كانت الصدمه الكبيره. طلع فروهاتا نفس الشخص اللي كان كفيله في الدين واللي بسببه هو موجود هنا اصلا. كايجي راح وراه في اوضه الاستراحه لقاه منهار وبيعيط زي بقيه الخسرانين. صاحبنا بدل ما ينتقم منه شده من ايديه وقال له قوم معايا لو فضلنا هنا هنموت. وهما بيفكروا يعملوا. جات لكايجي فكره عبقريه وقال له احنا لازم يكون معانا واحد تالت ويكون خلص كل كروته ومش معاه بس غير نجمتين. ليه بقى؟ علشان لما يضموا لهم كده الكروت بتاعتهم هتزيد وبالتالي فرصتهم في الانتصار اكبر. وبالفعل لقى واحد منطبق عليه نفس المواصفات واسمه اندو، وبكده تم تكوين تحالف الخسرانين. والثلاثه مع بعض معاهم 4 نجوم و5 كروت، 4 منهم مقص وواحده ورقه، ومعاهم سيوله 14 مليون. الوضع كان مأساوي لكن بيشجعوا بعض. احنا الثلاثه واحد. وبمجرد ما التحالف اتكون اول مسمار اتدق في النحش. كايجي بيبص لفرهاتا وبيقول له هو فين الكارت الخامس؟ طبعا زي الحمار بيقول له انا اديته لاندو، طلبوا مني فانا اديته له. يا نهار اسود على الغباء. كايجي اتجنن وصرخ فيه يهبل اندو معاه نجمتين ومش معاه كروت، هو محتاج الكارت دوت علشان يكسب لوحده. الاتنين جريوا زي المجانين يدوروا عليه وفعلا لقوه بيتحدى واحد تاني. كايجي بيحاول يوقفه بس اللعبه بدات خلاص. اندو بيلعب كارت الورقه ولسوء حظه خصمه بيلعب المقص وبكده هو خسر نجمه. كايجي حرفيا هينجلط. الواد بيرجع لهم وبيقول لهم انا اسف. فروهاتا طلب من كايجي ان هو يطرد الخاين دوت بس الغريب ان كايجي بيرفض ان هو يطرده وعرفهم ان احنا دلوقتي مجبرين نكمل مع بعض. وبكده الفريق مع 3 نجوم و4 كروت وكلهم مقص. الوضع مأساوي بكل المقاييس. وفرهاتا عمال يلوم في كايجي ديت غلطتك انت اللي جبت اندو، فبيقول له ما انت اللي حمار ما حدش قال لك تدي له الكارت. وفي وسط الخناقه دي كلها كلمه واحده بس نورت في دماغ كايجي التوازن. فجاه حس ان باب الامل اتفتح من تاني، صرخ فيهم وقال لهم اسكتوا انا لقيت الحل. يبقى الحل يا عم كايجي خطه كانت جريمه شيطانيه. قال لهم انا هروح للناس اللي معاهم نجوم زياده واحاول اشتريها منهم، بس المشكله في الفريسه اللي هيلاقوها. قال لهم انتوا الاثنين دوروا على لاعب بمواصفات معينه ويكون لعب 9 ماتشات بالظبط، واخر ماتشين لعبهم كانوا حجره او مقص. الخطه دي كانت مبنيه على نظريه نفسيه اسمها نظريه التوازن. اغلب اللاعبين اللي في الصاله بيحاولوا يلعبوا كروت بشكل متوازن، يعني من كل نوع شويه علشان ما يخلص بيهم الحال يكون معاهم كروت من نوع واحد بس. وفعلا بداوا في تنفيذ المهمه بس طبعا ما حدش راضي يبيع لهم بسعر معقول. الكل كان طماع ومستني اخر اللعبه علشان يبيعها بسعر خنترفيلي. ولكن بعد بحث طويل اخيرا لقوا الفريسه المطلوبه. واحد شكله جبان بيصطاد الناس الضعيفه اللي معاهم نجمه او نجمتين. كايجي راح له وعمل نفسه مكتئب ويائس علشان يخليه هو اللي يتحداه. وبالفعل الواد بلع الطعم. دخلوا الماتش وكايجي كان عارف بنسبه كبيره جدا ان الراجل دوت كان بيلعب علشان يحافظ على التوازن، وبكده لازم يلعب كارت الورقه. بتبدا المواجهه وكايجي بكل ثقه بيرمي كارت المقص، وكما هو متوقع الراجل بيرمي كارت الورقه. كايجي كسب وصرخ هو والاتنين من كتر الفرحه، بس بعدها هدى نفسه وقال للراجل ايه رايك نلعب ماتش تاني. الراجل استغرب من ثقه كايجي الزايده ديت ولذلك قبل ان هو يلعب. ايوه عايز ينتقم منه. الجوله الثانيه بدات. كايجي رمى كارت المقص والراجل كان متاكد ان كايجي مش هيلعب مقص مرتين وعلشان كده رمى كارت الورقه تاني، وبكده الانتصار هيكون مضمون. لكن تحليلاته ديت لازم يحطها في طيبه قلبه لانه بيخسر وكايجي كسب نجمه تانيه. كملوا لعب الجوله الثالثه. الجوله الرابعه بطلنا خسر فيهم ودوت لانه مش معاه اصلا كروت، لكن رغم دوت تم اثبات نظريه التوازن. ولولا بس ان الكروت اللي معاه ما ساعدتوش كان زمانه صحكوا. وفي دقائق معدوده الواد كسب نجمتين. الفريق رجع للحياه وكايجي اثبت ان هو مش مجرد حساله، لا ده شيطان مؤامر بدا يصحى. بس هل الانتصار الصغير ده كان كفيل ان هم ينجوا؟ اكيد لا، لسه المشوار طويل والسفينه مليانه ديابه اللي مستنيه اي لحظه ضعف علشان ينقضوا على بعض. هنا بقى المشكله الاكبر لاصحابنا لانهم خلصوا كل كروتهم ومش معاهم غير الفلوس. فروهاتا واندو كانوا طايرين من الفرحه، ولكن كايجي قاطعهم وقال لهم لازم نجيب كروت جديده. بس زي ما هو محدش هيديك كروت ببلاش. وهم بيفكروا شافوا واحد بيتحايل على الامن علشان يسيبوه. طلع اللاعب ده وبيحاول يرمي كروته في الحمام علشان يهرب من اللعب. طبعا الامن مسكه وودوه على الغرفه الغامضه. هنا اصحابنا اترعبوا قالوا خلاص مفيش امل، ما ينفعش ان احنا ناخد كروت من حد. لكن كايجي عقله بدا يشتغل زي الكمبيوتر وقال لهم انتوا فاهمين الموضوع غلط. اي نعم ممنوع انك ترمي الكروت لكن مسموح انك تديها لحد تاني. ايوه اكتشف ثغره في القوانين. قال لهم دي مش مجرد لعبه حظ، ديت معركه فكريه، في قوانين مكتوبه وفي قوانين مخفيه لازم تكتشفها بنفسك.
نفسك. الوضع على السفينه كان بيزداد سوء، من اصل 103 لاعب ما بقاش غير 33 واحد مصيرهم هيتحدد خلاص، اللي هيكسب هيطلع فوق واللي هيخسر هيروح على الاوضه الغامضه. الصاله بدات تفيض والضغط بيزيد، وهنا كيجي البصله اشتغلت وجات له خطه جهنميه، خطه احتكار السوق. والخطه كالتالي، تخيلوا كده لو قدرنا نشتري كل كروت الحجر اللي في اللعبه. صحابه بيبصوا له وبيقولوا له هو انت اتجننت ولا ايه؟ بس هو بيشرح لهم لو بقى معانا 30 كارت حجره احنا كده اللي هنكون بنتحكم في اللعبه، اي حد معاه كارت مقص هيكون فريسه سهله وهنقدر اللي احنا نكسب منه نجوم. الخطه كانت عبقريه ومجنونه في نفس الوقت، وبالسيوله اللي معاهم يشتروا كروت الحجره من الناس، بس طبعا مش هم اللي هيشتروا بنفسهم، ولذلك راحوا للناس اللي كسبوا معاهم 3 نجوم بس لسه معاهم كروت مش عارفين يتخلصوا منهم، عرضوا عليهم عرض مغري، جمعوا لنا 10 كروت حجر واحنا هناخدهم منكم ب 2 مليون. طبعا دي فرصه مش تتعوض، هم هيتخلصوا من كروتهم وكمان هيكسبوا فلوس من غير ما يخاطروا. وبكده كايجي وفريقه قدروا ان هم يجمعوا 30 كارت حجره من غير ما حد يحس بيهم، وهم قاعدين مستخبيين في اوضه الاستراحه حاسين ان هم ملوك العالم، احنا كده بنتحكم في اللعبه. وبداوا بقى يحلموا بالفلوس والحياه الجديده اللي مستنيهم وكل الكلام الجميل. بس تهب الرياح بما لا تشتهي السفن، صاحبنا بيحس بشعور غريب ومقلق كأن في مصيبه جايه، ما اداش للموضوع اي اهميه وبداوا يراقبوا لوحه النتيجه. وهنا كانت الصدمه، لاحظوا ان كروت المقص بتخلص بسرعه مش طبيعيه، اسرع بكتير من كروت الورقه. كيجي حلل الموقف في ثواني وايقن الكارثه الكبرى، في حد تاني عامل نفس الخطه بتاعتهم بس على الورقه. يا نهار ابيض، كده السوق بقى مقسوم لجزئين، فريق كيجي اللي محتكر الحجره والفريق التاني اللي مجهول ومحتكر الورقه. دوت معناه ان الحجره بتاعتهم بقت شبه معدومه ضد الفريق التاني. اصحابه اتجننوا وقالوا احنا لازم نتحرك بسرعه قبل ما الخطه بتاعتنا تبوظ بالكامل. وفعلا فرهاطه واندو طلعوا زي المجانين يلعبوا مع اي حد، وكما هو متوقع وقعوا في الفخ واتسحقوا وخسروا نجمتين ورجعوا يعيطوا. ما بقاش معاهم غير 3 نجوم، تعبهم كله راح على الفاضي وهم في قمه الياس. ظهر قدامهم واحد شعره اصفر، ايوه طلع هو العقل المدبر للخطه الجهنميه ديت، وبالمناسبه اسمه كوتومي اللي احترف لكيجي ان خطته كانت جامده جدا. لكن المشكله اللي انا كنت موجود، انا سبقتك بخطوه واحده، وبما اننا بنفكر بنفس الطريقه انا عايز اتحداك في مباراه اخيره. وعلشان يغريهم اكتر عرض عليهم ان هو يبيع لهم نجوم بس الواحده ب5 مليون ين. كيجي قال له انا مش هشتري منك حاجه بس هقبل تحديك ايها الوضيع، انا وانت هنلعب نزال حتى الموت. الواد استغرب يعني ينزل حتى الموت ده؟ كيجي قال له ايوه هنلعب ضد بعض لحد ما واحد فينا يخسر كل نجومه ويتاخد على الاوضه اللي وراه، هنحط حياتنا ومستقبلنا على المحك. كيتومي اللي كان مخطط ان هو ينسحب بعد ماتش واحد بس ضحك وقال له يا ابني انت هبل، محدش هيوافق على الهبل اللي انت بتقوله دوت. بس كيجي شيطان القمار اللي جواه صحي ومسك فيه وقال له ماتشين بس دوت رافض، قال له خلاص هنلعب ماتش واحد، ارجوك العب ضدي. ايه ده انت خايف مني ولا ايه؟ الواد اتعصب وقال له خلاص انا هلعب ضدك ماتش. وبدات المعركه المنتظره، وقبل ما يلعبوا كيجي رمى 6 مليون الفاضلين معاه على الطاوله وقال للكتم انا لو خسرت هروح على الاوضه الفاضيه فالفلوس مش هيكون لها اي لازمه، علشان كده الماتش دوت مش هيكون على نجمه واحده، الماتش ده هيكون على 3 نجوم. يا نهار جنون، كيجي عايز يلعب ماتش واحد على 3 نجوم، طبعا دوت ضد القوانين لكن طالما ان الطرفين موافقين دوت مسموح. كيتوم قبل ما يبدا الماتش رفض وقال له يا ابني انت عبيط، انا قايل لك النجمه ب5 مليون وانت مش معاك غير نجمه و6 مليون، يبقى كده ازاي هنلعب على 3 نجوم؟ فراح ردد عليه وقال له مين قال لك ان انا معايا نجمه واحده؟ نادى على فرهاطه واندو قال لهم هاتوا النجوم اللي معاكم، كده انا معايا 3 نجوم و6 مليون. كيتوم اتخض وقال في نفسه ايه العبط اللي بيحصل دوت وبيحاول يخلع، فقام دوت مسك فيه وقال له استنى 5 دقايق لو ما اقتنعتش هديك ال6 مليون دول كهديه. وهنا كيجي بدات خطته الجهنميه وصرخ في اصحابه وقال لهم يا اغبياء بصوا على الساعه، الوقت قرب يخلص، لو فضلنا نلعب ماتش ورا ماتش مستحيل ان احنا نلحق نجيب 3 نجوم زياده، لازم نجري للامام، لازم نخاطر بكل حاجه. كلامه كان زي الصاعقه على فرهاطه واندو اللي كانوا بيعيطوا من الخوف، بس سرعان ما بصوا في عين كيجي وايقنوا ان ديت عين واحد عنده عزيمه تهد جبال، وقالوا خلاص احنا موافقين بالمخاطره. كيتوم انصدم وما كانش متوقع اصلا ان اصحاب كيجي يوافقوا، قام دوت قال له هتلعب ولا هتنسحب يا جبان، وفضل يستفز فيه. كلامه دوت كان زي السكاكين على كيتومي اللي من الغضب والغل بيوافق وبيقول له انا هلعب معاك على 3 نجوم. وبدا نزال الموت الحقيقي، الاجواء كانت متوتره لدرجه ان هي تخنق، كل الناس اللي في الصاله اتلمت حواليهم والخسرانين كانوا بيدعوا من قلبهم ان كيجي يخسر علشان فرصتهم في النجاه تزيد. اما كيتومي كان واثق في نفسه بيقول مستحيل الحظ يقف مع الفشل دوت، لكن لما بص عليه كان هادي جدا وبيقول في نفسه انا مش هسمح لحد يغير صوتي، انا ثقتي في نفسي هي سلاحي الوحيد. ودخل في وضعيه الاستعداد، والاثنين في نفس اللحظه بيحطوا كرتهم على الطاوله، ولكن فجاه كيجي بيصرخ وبيقول له استنى. الحكم قال له ما ينفعش تنسحب دلوقتي، قام ردد عليه وقال له انا مش هنسحب، ورمى القنبله النوويه اللي هتغير مجرى المباراه كلها. كيتومي انا عارف الكارت اللي انت لعبته، الواد اتجمد مكانه، هو انت قصدك ايه يعني؟ فبيعرفوا ان هو كان بيراقب تحركاته من ساعه ما قابله، لما انت قلت ان دوت ماتشك الاخير طلعت الكارت اللي انت لعبته دوت بالغلط، كل دوت كشفك، انا عرفت ان الكارت دوت هو الكارت الزايد اللي معاك في وسط مجموعه كروتك الزوجيه، وانت عايز تتخلص منه علشان تقدر انك تلعب مع فريقك وتنجو كلكم. كيتومي حرفيا انصعق مكانه وكان عمال يرعش ومش مصدق اللي كيجي بيقوله. بيكمل وبيقول له بما انك كنت بتحاربني بكروت الورقه وبكده انا مش هكون ند
ند ليك، فاكيد الكارت الفردي اللي معاك اللي عايز تخلص منه هو ورقه. وبكل ثقه كايجي قلب الكارت اللي معاه واللي هو ماس. كيتومي اللي كان عارف ان هو اتهزم كان مرعوب وما كانش عايز يقلب الكارت، قام دوت صرخ فيه وقال له اقلب اقلب، وبالفعل قلب الكارت وكان فعلا ورقه. كايجي فاز ب3 نجوم في ضربه واحده. الصاله كلها سكتت في ذهول، قام بكل هدوء وشكر صحابه انا كسبت بسببكم، هي ديت قوه الفريق. الكل فرحان الا فريق كيتومي اللي بيفضلوا يلوموا في بعض. وفي وسط ما هم عمالين يلوموا في بعض كايجي صرخ فيهم وقال لهم اسكتوا، وبص لاصحابه وقال لهم لسه ما خلصناش، دلوقتي احنا هنشتري كل الكروت اللي معاهم. كايجي قرر ما يكتفيش بالفوز، لا ده عايز يسيطر على اللعبه بالكامل. بما انه محتكر كارت الحجر عايز يحتكر كارت الورقه كمان، وبكده هو اللي هيكون الملك الجديد للسفينه. وبالفعل استغل الخناقه اللي حاصله ما بين فريق كيتومي واشترى كل كروت الورقه اللي معاهم بالفلوس. وبعد ما كايجي خد منهم اللي هو عايزه راح لكيتومي اللي كان منهار تماما وقال له انا جاي انقذك. كيتومي استغرب بس كايجي شرح له ان الفريق بتاعه خانه وان هو دلوقتي بقى لوحده، وقال انا ممكن اخد الكروت اللي فاضله معاك بس مش اشتريها، انت اللي هتدفع لي عشان اخلصك منهم. يا ابن الذين يا كايجي ده مش بس هزمه لا ده كمان بيذله وخلاه يدفع له فلوس علشان ياخد كروته اللي هو اصلا محتاجها. وبكده كايجي وفريقه سيطروا على السوق بالكامل، واجمالي الكروت اللي معاهم 69 اكتر من نص الكروت اللي فاضله. الخطه دلوقتي بقت بسيطه، هم عارفين ان اغلب الكروت اللي مع الناس التانيه دلوقتي هي المقص، فلو لعبوا ضد اي حد بكارت الورقه الفوز هيكون شبه مضمون. احنا كده عملنا اللي علينا، فاضل بس نستنى الفرصه المناسبه. واتفقوا ان هم يتفرقوا علشان ما حدش يشك فيهم، ولكن المشكله هي الوقت ناقص نص ساعه على انتهاء اللعبه والناس كلها وقفت لعب. الصاله كلها بقت محور شك، الكل خايف يلعب ضد اي حد اللي يكون عارف الكارت اللي هو يلعبه وبكده هو هيخسر. اللعبه وقفت تماما واصحابنا اللي كان معاهم اقوى سلاح في اللعبه ما بقوش عارفين يستخدموه اصلا لان مفيش حد عايز يلعب ضدهم، وهم في كميه يأسهم ظهر الشيطان نفسه فوناي نفس النصاب اللي سرق نجوم كايجي، وقف في نص الصاله وصرخ في الناس يا اغبياء هتفضلوا واقفين كده لحد ما الوقت يخلص ولا كلنا هنموت؟ انا عندي حل، هنلم كل الكروت اللي معانا ونوزعها من جديد. يا نهار دمار، الخطه دي دمرت كل اللي عمله كايجي. لو الكروت اتلخبطت احتكارهم للحجر والورقه مش هيكون ليه اي لازمه وهيرجعوا لنقطه الصفر من تاني. كايجي وفريقه حاولوا يحترضوا بس فوناي كان اذكى منهم، بدا يلعب على نفسيه اللاعبين وقال لهم في ناس بتغش وناس بتبيع معلومات الكروت بتاعت الغير، ولذلك الطريقه الوحيده المضمونه ان احنا نلخبط الكروت مع بعض وبكده احنا هنبدا من جديد. كلامه كان مقنع جدا والناس بدات تصدقه، وواحد ورا التاني بدا ينضم لفوناي ويحطوا الكروت علشان تتلخبط. وبكده اصحابنا بقى في موقف لا يحسد عليه، لو رفضوا هيبانوا ان هم مخططين لحاجه وبالتالي محدش هيثق فيهم، ولو وافقوا كل حاجه عملوها هتضيع. فوناي بس الكاجي بابتسامه صفر وانت يا بطل مش هتنضم لينا ولا ايه؟ فبيضطر غصب عنه هو والفريق يوافقوا. كل تعبهم كل خطتهم اتدمرت في ثانيه، فاضل 14 دقيقه بس على انتهاء الجحيم دوت. فوناي بعد ما دمر خطه كايجي بص حواليه بانتصار ولقى ان في 3 كروت ناقصين من المجموع كله، عرف ان لسه في حد مخبي كروته مش عايز يشاركها معاهم واسمه هو السيد اكس، وقال للكل خلي بالكم منه. كايجي لسه كان عنده بصيص امل وقال لنفسه احنا معانا 69 كارت لو عرفنا بس توزيعهم هنقدر نكسب، لكن فوناي كان اسرع منه لانه بيوزع الكروت بسرعه خارقه على الناس، كده مفيش اي فرصه للعد ولا التفكير، واخر كروت معاه بيرميهم في وش كايجي وبيقول له يلا لمهم ايها الكلب. الصاله اتقلبت لمجزره وفي ثواني حرفيا في 6 من اصل 13 اللي شاركوا في لخبطه الكروت خسروا واتاخدوا على الاوضه اللي وراه. بعد ما اصحابنا لموا الورق اكتشفوا ان اغلبيه الكروت اللي معاهم هي حجره وواحده ورقه و3 مقص. دلوقتي الخصوم اللي فاضلين هم 4 اشخاص معاهم كارتين حجره وكارتين مقص، يعني لو فريق كايجي لعب بالحجر كده فرصتهم في الفوز هتكون مضمونه 4 مرات على التوالي. بس المصيبه محدش راضي يلعب ضدهم، كل دوت بسبب فوناي اللي دمرهم في افكارهم. الكل عرف ان كايجي اشترى الكروت وعرفوا ان هو اللي بيتحكم في اللعبه وبالتالي محدش عايز يخش معركه خسرانه. اللعب وقف تاني والموضوع دلوقتي بقى اسوأ واسوأ لان الوقت قرب يخلص. ساعتها كايجي طفح بيه الكيلو وبيقول عليا وعلى اعدائي وبيفضح فوناي انت كمان بتغش. اتاري الخبيث وهو بيوزع الكروت كان بيحط عليها علامه وخلى الكل يخلط الكروت، قال ايه انا كده مش بغش، ولكن هو في الحقيقه بيحط علامه على الكروت وبكده هيعرف نوع الكارت اللي معاك وهينزل ضدك وبالتالي هتخسر. بيحاول يدافع عن نفسه ولكن خلاص العلامات موجوده فعلا على الورق. كلام كايجي كان منطقي وبكده محدش عايز يلعب ضدك يا فوناي، لكن حال كايجي لسه ما تحسنش لان مفيش حد عايز يلعب ضده وما كانش عارف يعمل ايه وبيقول لنفسه لازم يكون في مخرج، لازم يكون في اي ثغره. واخيرا لقى الثغره الاخيره والخطيره اللي هتخرجه. وقف في نص الصاله وصرخ في الناس اللي فاضله اسمعوني انا عارف انكم خايفين تلعبوا ضدي وعلشان كده انا هتخلى عن حقي في اختيار الكارت اللي هلعبه. الكل مصدوم انت قصدك ايه يعني؟ كايجي كمل انا هحط قدامكم 3 كروت وانتوا اللي هتختاروا الكارت اللي انا هلعب بيه وبعد ما الماتش يخلص هوريكم الكارتين التانيين وبكده انتوا هتتاكدوا ان انا مش بغش. ده كان عرض انتحاري بس كايجي ما كانش قدامه اي حل تاني، وبالفعل واحد من المتنافسين اللي كان على وشك الموت بيوافق، قرر ان هو يخاطر ويلعب ضد كايجي. الاول لعب ضده كسب، التاني لعب ضده خسر، التالت لعب ضده برضه خسر، كده اجمالي النجوم اللي معاهم هو 5،
ينسى. واخر خصم هو فوناي اللي قال له تعالى نخلص الحساب اللي ما بيننا، ولو وافقت احنا مش هنلعب على نجمه واحده بس، لا احنا هنحط كل النجوم اللي معانا على الترابيزه، هنلعب ماتش اخير والفائز هياخد كل حاجه. المسرح الاخير اتجهز، كايجي ضد فوناي، المنتقم ضد الشيطان. فوناي صرخ بيحاول يهرب، نادى فينك يا مستر اكس، ما تظهر بقى، انت كده هتخسر وهتخسرني معاك، ما تطلع بقى يا حقير. لكن كايجي كان في كميه هدوء وبدا يحلل الموقف زي المحترفين، واكتشف ان في 3 كروت ناقصين من اللعبه كلها، ودوت معناه ان الشخص اللي رمى ال3 كروت بتوعه في الحمام هو اللي دمر خطط فوناي بالكامل. مفيش غيري انا وانت دلوقتي، يلا نخلص اللي ما بيننا. فوناي كان بيترعش من الخوف وحاول يفاصل مع كايجي علشان يقلل الرهان ويخليه 3 نجوم، لكن كايجي كان قاسي زي الصخره وقال له يا اما 5 نجوم يا اما مفيش. وفي الاخر علشان يضغط عليه اكتر قال له جمله هتغير كل حاجه، لو خسرت هاخدك معايا للجحيم. ايوه انا كده رايح لهناك، لان انا لو كسبت هيفضل برضه معايا كروت زي ده ومفيش وقت اللي انا اخلصهم، يعني واحد من الفريق هيموت واكيد هو انا اللي هضحي بنفسي علشان اخدك معايا يا فوناي. فوناي اول لما سمع الكلام دوت من كايجي بيكون مستعد، انا مش هستسلم انا كمان. عرف ان هو بيلعب ضد واحد ما عندوش اي حاجه يخسرها، وافق على الرهان الاخير 5 نجوم. بدات المعركه وكايجي كان متوقع، كان عارف ان فوناي معاه كارت الحجره بس، ولعبوا فعلا. قام دوت ردد بالورقه، كايجي فاز ب5 نجوم في ضربه واحده، بقى معاه هو الفريق 10 نجوم كاملين. واخيرا بعد 4 ساعات العذاب بتاع الجحيم خلص، بس المشكله الحقيقيه ظهرت، لسه معاهم كروت زي ده ولازم واحد منهم يضحي بنفسه ويروح للاوضه الغامضه. كايجي زي ما وعد قال لهم انا اللي هروح، وقبل ما يتاخد بيقول للفوناي واندو انا هديكم كل النجوم اللي معايا، وبعد ما اللعبه تخلص بيعوا نجمه واحده وكده هيبقى 9، في 3 منهم اللي هم بتوعي عايزكم تطلعوني بيهم. ودوت كان قانون خفي قدر ان هو يكتشفه. هم عيطوا بيقولوا له ما تقلقش احنا اكيد هنخرجك. بياخدوه على الاوضه اللي بيكون مليانه كآبه ملهاش اول من اخر، في اللي بيعيط وفي اللي منهار وفي اللي اصلا فقد عقله. واحد من اللي موجودين بيقول له هو انت فاكر ان اصدقائك هيجوا يشتروك؟ يخرب بيت صداقتك يا جدع. فبيقول له ما تقارنيش بيك، انا واصحابي مخططين لكل حاجه وهم هيجوا ينقذوني. في نفس الوقت دوت فوق تنجاوا اعلن نهايه اللعبه وفتح باب بيع وشراء النجوم لمده 10 دقائق بس. بدات ال10 دقائق فروهاتا واندو اللي معاهم النجوم وفلوس بقوا هدف كبير جدا لكل الناس اللي في الصاله، الكل بيتحايل عليهم علشان يبيعوا لهم النجوم. وهنا فروهاتا بيعمل بذكاء وقدر ان هو يبيع نجمه واحده ب5 مليون ين، وبعد ما باع النجمه ديت قال لهم خلاص انا مش هبيع تاني، ال3 نجوم الباقيين دول انا هنقذ بيهم صاحبي. كايجي اللي كان في الاوضه سمع الكلمه ديت وابتسم. فروهاتا راح للامن وقال له لو سمحت احنا عايزين ننقذ صاحبنا اللي في الاوضه. الامن وافق، ولكن وهو رايح اندو وقفه. الشر اللي جواه بدا ياكل في قلبه وقال لفروهاتا الهبل اللي انت بتعمله دوت. قال له هبل؟ احنا رايحين ننقذ كايجي زي ما وعدناه. اندو ببرود قال له ما يهمنيش. يا نهار اسود، اندو مسك النجوم والفلوس وقال لفروهاتا انا مش هتخلى عن كل حاجه عشان واحد غبي زي دوت. فروهاتا بيحاول يقنعه بس دوت رفض تام، الطمع عمى عليه حرفيا. رغم كل الكلام دوت فروهاتا بيكون عايز يروح ينقذ كايجي، لكن اندو وقفه وقال له الفلوس اللي احنا هندفعها لكايجي دي كفيله ان هي تخرجنا من البؤس اللي احنا فيه. تخيل ان كل واحد فينا هيبقى معاه 10 مليون ين، هيخرج من هنا وهو معاه فلوس، مش يرجع على حياته الفقيره مره تانية. يصحى بقى. الواد اقتنع وبالفعل راحوا باعوا النجوم بدون اي تردد وخدوا الفلوس وسابوا صاحبنا الغلبان غرقان في الجحيم. الخيانه في اقذر حالتها. كايجي اتجنن وفضل يصرخ زي المجانين ويزعق فيهم، ولكن لا حياه لمن تنادي. الراجل اللي جنبه بيقول انا مش قلت لك الفلوس بتغير النفوس؟ هم استغلوك وانت زي الحمار كنت بتشفق عليهم فدوت جزائك. وساعتها اصحاب المصلحه بيجوا يخرجوا الشخص دوت اللي بيقول لكايجي يلا يا مغفل سلام، لكن بوم كايجي بينقض عليه وبينزل في ضرب حرفيا مش راح ميتين امه نهائي. الحراس بيحاولوا يمنعوه ولكن دوت مكمل ضرب فيه. الراجل حاول يضربه برجله قام دوت مسكها وعضدها لحد ما نزل الدم، ولكن في الاخر الراجل بيخرج واصحاب المصلحه بيقولوا له فين الامانه اللي معاك؟ فبيقول لهم هيت، لكن هنا كانت الصدمه، الجواهر اللي كان ساريها قبل ما يجي على السفينه مش معاه. ايوه صاحبنا خدها منه لما هجم عليه بدون اي سبب، لانه اتعلم من كلامه لازم ايده ما تكونش تحت ضرس اي حد، وبكده اضطروا ان هم يخرجوه هو كمان. خدوا منه الامانه وسابوه. دوت كان متضايق جدا، واول لما شاف اندو فروهاتا جري عليهم زي الوحش بيحاولوا يحتذروا ليه، لكن دوت ضربهم وقال لهم اخرسوا انا مش عايز اسمع صوتكم، هاتوا كل فلوسي. طبعا هم حاولوا يفصلوا احنا تعبنا معاك، لكن كايجي خلاص طفح به الكيل وبيقول لهم انتوا بتتكلموا على العدل بعد ما انا انقذتكم تخونوني؟ خلاص كايجي السذج والطيب ده راح، انا دلوقتي بقيت شيطان مؤامر. انا كرهت كل حاجه، كرهت الخساره، كرهت المصالح، كرهت الفلوس. كل لما بنيجي نتكلم عن الفلوس كلنا بنتحول لوحوش. بصوا كده فوقيكم، ايوه لما بنتخانق مع بعض هم بيضحكوا علينا. وهو في كميه غضب وعمل حاجه محدش كان متوقعها اصلا، انقذ واحد من اللي كان معاه في السجن بكل الفلوس اللي معاه. انا قررت ان انا ما اكونش زيكم، انا مش هخلي الفلوس تحولني لوحش
مش قذر. وبكده تنتهي ليلة الجحيم على سفينة سبورن، ومن اصل 103 لاعب 36 واحد اتبلعوا في الجحيم و67 واحد بس هم اللي نجوا، لكن طلعوا بدين اكبر واكبر من اللي كان عليهم. بعد مرور 4 شهور صاحبنا بيرجع لحياته العادية ولكن بدين فوق ال6 مليون. لو اشتغل شغلانتين طول حياته مش هيقدر ان هو يسده، حتى لو سدوا الفوائد هتزيد اكتر واكتر. وبيفضل بقى يلوم في نفسه، انا لو كنت خدت الفلوس اللي خلى ضميري يحن عليا وخلاني اخرج الراجل ده، انا لو كنت خدت الفلوس كان زماني مرتاح، ولا دين ولا شغل ولا قرف. وفي يوم المدير بتاعه بيضيع منه فلوس فبيتهم كايجي اللي بيتعصب عليه وبيكون على وشك ان هو يضربه، لكن زميله بيمنعه علشان كده بيسيب الشغل وهو في كميه يأسه وغضبه. وهو ماشي بيلاقي سهاره جاي وراه، انا كمان سبت الشغل، المدير ابن الكلب شك فيا انا كمان. لكن كايجي قال له ما تستعبطش عليا، انت خدت المحفظه بتاعت المدير وحطيتها في الشنطه بتاعتي. الواد بينحشر وما بيعرفش يرد عليه، لذلك بيحتذر بطريقته الخاصه وبيروحوا يسهروا. بعد ما بيخلصوا سهرتهم كايجي بيلاقي الشيطان جاي بنفسه، ايوه راجع علشان ياخد منه فلوسه، او كايجي يشارك في رحله جديده. يوم واحد تاني يا كايجي يا تسد يا تبقى عبد. كايجي كان عارف ايه اللي مستنيه هناك وبيقول له مستحيل انا مش هرجع للجحيم ده تاني، لكن سهاره بيزن عليه وبيقول له ارجوك روح وخدني معاك. وهنا اندو بيلعب لعبته النفسيه من تاني على كايجي، طول عمرك مستني الفرصه تجيلك لكن هي مش هتجيلك طالما انك قاعد ما بتتحركش، يلا اتحرك. زي ما انت عارف دينك هو 6,650,000، هتدفع ازاي؟ وحتى لو هتدفع هتشتغل 16 سنه عشان تسد في الدين. كايجي اللي كان بيقاوم حس ان كلام اندو صح وان هو لازم يمسك في الفرصه دي بايده واسنانه، وفي لحظه ضعف وافق ان هو يروح. 13 من يونيو الساعه 9 مساء في فندق سبورك تعالى لهناك. بالفعل بيروح هو وساره، الا اول لما بيخشوا بيظهر لهم منظم الحفله اللي بيبدا يشرح لهم القواعد وقال لهم انتوا هتتقسموا المجموعات، كل مجموعه فيها 12 واحد. المجموعه الاولى بتتكون من ايشيدا وسهاره وكايجي والخ الخ الخ. دخلوا في ممر طويل وفي الاخر لقوا 12 اوضه صغيره، او بمعنى اصح 12 تابوت بيتجبروا ان هم يدخلوا جواهم واتقفل عليهم. كايجي حس ان هو بيصعد في مصعد وبيطلع فوق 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 اللي ما كان عليه خالص، ولما اتفتح الباب كانت الصدمه، لقوا نفسهم على سطح ناطحه سحاب وجنبهم ناطحه سحاب تانية بس بعيد عنهم شويه، وما بين المبنيين جسر فولاذي رفيع جدا. اللعبه كانت ابسط وابشع مما يتخيلوا، كل اللي عليهم ان هم يعبروا الجسر الفولاذي دوت للناحيه الثانيه. الاول فيهم هيكسب 20 مليون ين والثاني هيكسب 10، بس طبعا الموضوع مش بالسهوله ديت. الجسر دوت على ارتفاع عالي جدا واي غلطه معناها الموت. ايوه هما مش اللعيبه اللي بيلعبوا دول، طلعوا خيول بيتراهن عليهم. واحد من اللاعبين قال لهم احنا هنموت يا حساله، فدول ضحكوا بسخريه وقالوا لهم اخرسوا يا حساله المجتمع، احنا اللي بنديكم الفلوس لذلك انتوا لازم تخلونا نستمتع. كايجي هو سمع المشهد دوت بيقول في نفسه احنا مش مختلفين عنهم كتير، كل واحد فينا بيفكر في نفسه، علشان كده الشخص الوحيد اللي هيساعدني هو نفسي. وبكده بدا السباق، الناس بدات تتحرك على الجسر وفجاه واحد منهم فقد توازنه ووقع وصرخاته ترددت، ولكن في لمح البصر اختفت تماما. صاحبنا ما اداش للموضوع اي اهميه وكمل في طريقه، وهو بيتحرك سمع الاغنياء وهم بيقولوا يلا زق اللي قدامك عايزين نستمتع، زق اللي قدامك. ايوه الواد اكتشف قانون جديد، الدفع مسموح. الجسر اتحول لمعركه كل واحد بيحاول يوقع التاني علشان يعديه، واخر واحد فيهم هو الاقوى لان مفيش حد وراه. وفجاه وهما ماشيين حسوا ان الجسر بيضيق، بقى ارفع واخطر والتوازن بقى صعب جدا. وفي وسط ده كله الناس بدات تعيط، مش من الخوف لا دوت من الذنب، لانهم عمالين يقتلوا في بعضهم البعض. بس سرعان ما جمعوا شتات نفسهم وكملوا. كايجي كان شايف المشهد دوت وبيقول في نفسه ده انتوا قذرين جدا لانهم بيعملوا الشر وبيقولوا احنا اسفين احنا مضطرين تبا ليكم، اما انا هقتل ومش هقول انا اسف. لكن سرعان ما ادرك ان ديت حاجه شبه مستحيله لانه مش عايز يخسر انسانيته. الكل بيعيط الكل حاسس بنفس الشعور الا واحد بس اللي ورا كايجي اللي بيحاول يوقعه، لكن دوت بيقدر ان هو يسند نفسه. وفي تلك اللحظه سهاره بيعدي الخط، ايوه هو الاول وايشيدا الثاني الثالث والرابع، وبكده الجوله خلصت. لكن هنا كانت الصدمه في عز فرحتهم، ايشيدا وسهاره بدل ما ياخدوا فلوس بياخدوا ورق. ايه ده؟ وهنا كانت المفاجاه الكبرى، لو نفس الشخص اللي كان بيدير سفينه سبورن تنجاوا اللي بيبص لهم بابتسامه شيطانيه وبيقول لهم مبروك يا فايزين، بس تفتكروا هتاخدوا 20 مليون بالسهوله ديت؟ اكيد لا، في مرحله تانية وهي انكم لازم تعدوا الجسر دوت مش مجرد جسر عادي، الجسر المراد على ارتفاع 22 دور يعني 75 متر، اي خطا صغير معناه الموت المحتم. صح في حاجه تانية وهي ان الجسر دوت متكهرب. يا ستار يا رب، مش بس هيمشوا على جسر رفيع لا ده على ارتفاع مميت، ودوت معناه انك لو لمست الجسر بايديك هتتكهرب وبالتالي هتفقد توازنك وبالتالي هتموت. ديت مش لعبه، دي مجزره بكل معنى الكلمه. كايجي كان فاقد الامل بكل المقاييس، لكن قال انا هعملها مش عشان الفلوس، عشان اثبت لنفسي ان انا مش حساله، انا مش جبان انا شجاع. وبسبب شجاعته ديت الهم الباقيين واحد ورا التاني بداوا ان هم يشاركوا في لعبه الموت. في البدايه كانوا بيشجعوا بعض، احنا هنقدر اللي احنا نعمله
يعملها. اي نعم هو يبان ان هم بيضحكوا على نفسهم بس بيدوا لنفسهم اي امل. كايجي اللي كان بيسمع الكلام ده بيقول بيشجعوا بعض. بعد ما يعدي اول 5 دقايق بس الوحش اللي جواهم هيطلع وكل واحد هيقول يلا نفسي. وفعلا بدأ السباق. في البداية كان في صمت رهيب، ال10 كانوا ماشيين في الظلمات وكل واحد بيكبت خوفه بالعافية، لكن سريع الخوف من الموت بدأ يتسرب لقلوبهم. حتى كايجي حس بنفس الشعور، ايديه بقت باردة جدا وقلبه بيتعصر من جوه، وحس كمان ان الارض بتلف بيه، وقال لنفسه خلاص انا هموت. لكن سرعان ما جمع شتاته وصرخ في نفسه انا مش هموت. والاول مرة في حياته فهم قيمة الحياة الحقيقية. اي نعم احنا عايشين تحت الارض، ولكن فكرة ان احنا عايشين دي بس كانت كفيلة بالنسبة لنا. الرعب ما كانش عنده بس، ده كان عند الكل، كان فيروس بينتشر حواليهم. واحد منهم بدأ يتخيل ان الرياح قوية جدا ووقعت واحد من زمايله. سهارة حاول يهديه بس الخوف كان قوي جدا والواد عمال يصرخ الرياح هتموتني الرياح هتموتني، لحد ما مسك الحديد بايديه وبوم فقد توازنه ووقع مات. صرخاته وهو بيقع كانت زي السكاكين اللي بتقطع الصمت. واحد وقع والباقي بدأ ينهار. واحد تاني صرخ وقال انا مش هقدر اكمل وحاول يرجع، لكن سرعان ما فقد توازنه ووقع مات. وكل واحد بيقع بيسحب معاه روح اضافيه. كلهم في نفس الثانيه بيتحايلوا على تنجاو علشان يلغي اللعبه، لكن ده بص لهم بكل قسوه وبرود واحتقار وقال لهم تستسلموا؟ ده انتوا اغبياء قوي، دي لعبه الموت مفيش حاجه اسمها استسلام. وبدا بقى يلقي عليهم محاضره عن حياتهم الفاشله، وفضل يجلد فيهم لحد ما دمر نفسيتهم تماما. وبكده بدات سلسله جديده من الانهيارات، واحد ورا التاني. الرعب سيطر عليه وفقد توازنه ووقع مات. في اقل من دقيقه في 7 اشخاص ماتوا، ما بقاش بس غير 3 وهم كايجي وإيشيدا وسهارة. لكن المشكله في العجوز إيشيدا لانه وصل خلاص لحده. انا مش قادر اشيل صوره الناس اللي بتصرخ ديت من دماغي ابدا. إيشيدا استسلم تماما، بس قبل ما يقع عمل حاجه كسرت قلب كايجي تماما. طلع التذكره اللي كسبها في السباق الاول واداها لكايجي وقال له خد ديت يا ابني انا خلاص انتهيت، لكن ارجوك لما تنجو روح لمراتي واديها الفلوس ديت خليها تعيش، انا كنت سبب شقاها طول العمر وما تزعلش عليا، انا خسرت اما انت لسه لازم تنتصر. كايجي حاول يصرخ فيه بيقول له لا يا إيشيدا انت المنتصر، فكره انك تفكر في حد في اللحظه ديت انت المنتصر مش انا. لكن خلاص فات الاوان. وقع نفسه من فوق الجسر بس في صمت. الواد بعد تضحيه إيشيدا قلبه اتملى بقوه وعزيمه من جديد، وقال لنفسه انا هعبر الجسر دوت يعني هعديه، هكمل للاخر حتى لو هموت بفخر زي إيشيدا. وهو مكمل في الطريق لقى سهارة واقف متجمد مكانه. شاف شبح واحد من اللي مات ظهر قدامه وكان بيطرده وبيخليه مش قادر يتحرك. كايجي بيفوقه وهو بيقول له على فكره العالم الحقيقي دوت قاسي جدا، لذلك يا كايجي احنا لازم نعدي الجسر علشان ناخد فلوس وندوس على اي حاجه تقف في طريقنا حتى لو كانت الاشباح. سهارة هو كمان اتحول لوحش وانطلق بسرعه خارقه ناحيه نهايه الجسر. فاضل 6 امتار والرياح عماله تشتد عليهم اكتر واكتر، وهم لوحدهم في الظلام حسوا برابط غريب كده بينهم، حسوا ان وجودهم جنب بعض هو اللي بيديهم الامل. واخيرا سهارة بيوصل لنهايه الجسر وبيبص في النافذه اللي المفروض تكون مستقبله، لكن هنا كانت الصدمه كبار الشخصيات بيضحكوا عليهم بشماته كانهم مستنيين حاجه تانية تحصل. كايجي هو لسه على الجسر صرخ في سهارة وقال له استنى ما تدخلش الحاجه الغلط، لكن لقد فات الاوان. سهارة خلاص حلم بال20 مليون اللي سيطروا عليه وما سمعش الكلام ودخل، وهنا حصلت الكارثه لانه اول لما حط رجله في طيار قوي جه زقه لورا. طلع ان فرق الضغط جوه وبره المبنى رهيب جدا لدرجه ان هو صنع احصار شفاف ورماه من فوق ناطحه السحاب. يا نهار اسود. سهارة هو كمان مات بعد ما وصل للهدف. احلامه وطموحاته كلها بخرت في الهواء. الواد وهو شاف صاحبه بيموت قدامه بأبشع طريقه من كده انهار تماما، صرخ ولعن في المنظمين الاوغاد دول. قال لنفسه ليه كل ده حتى لو بنكسب ليه لازم نموت. حس ان هو محبوس في كابوس ملوش اي نهايه، وان كل اللي بيعمله دوت مجرد تسليه للاغنياء لا اكتر ولا اقل. وهو بكميه يأس وعقله بدا يحلل من تاني، بص على الاغنياء اللي بيتفرجوا وبص على الطريق اللي مستنيه، حس ان في حاجه ناقصه. وقال دول مش بيضحكوا علشان احنا بنموت، لا دول بيضحكوا علشان غبائنا. وهنا لمح حاجه ما كانش شايفها قبل كده. على ارتفاع اعلى شويه من مستواهم شاف راجل واقف لوحده، وفجاه شاف انعكاس ضوء غريب، طريق من الزجاج ظهر. يا ولاد الابلسه، طلع ان في طريق تاني سري وامن بيوصل ما بين المبنيين من غير اي مخاطره، بس كان محطوط في مكان ما حدش يقدر يشوفه الا لو كان يائس تماما وبيدور على اي مخرج. كايجي ادرك ان اللعبه كلها كانت خدعه نفسيه، هم عملوا الجسر المميت دوت علشان يخلوا الناس يركزوا عليه وبس، وما حدش يفكر على اي طريقه تانية. الخلاصه كان الطريق دوت موجود طول الوقت، بس اليأس والخوف كان عاميهم. بس برضه راجع نفسه قال ممكن المكان دوت يكون فخ، لكن انا ما عنديش اي خير تاني. وبكل شجاعه نط من على الجسر الفولاذي على الدرج الازازي، بدا يطلع على الدرج واخيرا وصل للناحيه التانية مكان الاغنياء اللي اول لما بيشوفوه بيسقفوا له وبيباركوا له. تنجاو بذات نفسه قال له مبروك رائع اللي انت عملته، لكن الواد بص لهم بقرف وقال لهم اخرس مبروك على ايه؟ انتوا عارفين كم واحد مات علشان انتوا تتسلوا؟ انا مش عايز تهانيكم، انا
عايز فلوسكم. وبدون اي تردد قدم التذكرتين اللي بتاعت اندو وإيشيدا علشان ياخد الفلوس، بس تنجاوا ضحك ضحكه شيطانيه وقال له فلوس ايه؟ التذاكر ديت اصلا ملغيه. اللي هو ازاي يعني ملغيه؟ تنجاوا فكروا بالكلام اللي هو قاله على الجسر، احنا مش عايزين فلوس واحنا نفذنا طلبكم بس. يا نهار دمار شامل، كل الموت دوت كل العذاب وفي الاخر مفيش فلوس. الواد اتجنن حاول يضربه بس الامن منعه، وهو عمال يصرخ كده سامع صوت هادي جدا بيقول استنى يا تنجاوا الواد دوت معاه حق. والصوت دوت طلع لمين؟ ايوه الرئيس الكبير العقل المدبر لكل لاعب الجحيم ديت، راجل عجوز قاعد على كرسي بيبص لكايجي باهتمام. بيكمل كلامه وبيقول لتنجاوا انت الغلطان لانك اتاخرت في قطع الكهرباء، عشان كده احنا المسؤولين، ادوا الواد دوت فرصه ثانيه. بيبص بعدها لكايجي وقال له انت فعلا مميز، علشان كده انا هديك فرصه تلعب لعبه اخيره، لعبه اسمها بطاقه الامبراطور. لو كسبت هتاخد 100 مليون ين، ولو خسرت. الريس سكت وابتسم ابتسامه خبيثه وضحك من غير ما يتكلم. المره ديت الخاسر مصيره هيكون اشنع من الموت ذات نفسه. وكايجي قبل التحدي بدون اي تردد. الرئيس ابتسم وخد الواد في جوله في مملكته الشيطانيه، وورى له الناس اللي خسروا في السباق الاول واللي هم دلوقتي بقوا عبيد بيشتغلوا في ظروف غير ادميه تماما، ووراه كمان حقيقه العالم القذر وان سعاده الاغنياء مبنيه على تعاسه الفقراء. شايف يا كايجي دول مش استثنائيين زيك، علشان كده اتحولوا لعبيد، انت هتيجي معايا لذلك استعد. وبيدخلوا غرفه مليانه بريحه خباثه وقذاره مش طبيعيه، وبعدها تنجاوا بيشرح لهم قواعد اللعبه الشيطانيه الجديده. اللعبه بسيطه في شكلها بس معقده جدا، في 10 كروت و8 مواطنين، واحد منهم امبراطور وواحد عبد. القوه بالترتيب الامبراطور اقوى من المواطن العادي، والمواطن اقوى من العبد، بس هنا الخدعه العبد يقدر ان هو يهزم الامبراطور ودوت لانه ما عندوش اي حاجه يخسرها. كل واحد فيكم معاه 5 كروت، واحد معاه كارت الامبراطور و4 مواطنين، والتاني بيلعب بجهه العبد معاه كارت العبد و4 مواطنين. الهدف بسيط، اللي معاه الامبراطور يحاول يكسب من غير ما العبد يصطاده، واللي معاه العبد يحاول يتوقع الامبراطور هينزل امتى وينقض عليه. دي معركه نفسيه بحت. الرهان كان المفروض يكون على فلوس بس كايجي مش معاه، ولذلك هيراهن على عضو من اعضائه، والاختيار بيقع على الودان. هيركبوا له جهاز مرعب في دبوس طوله 3 سم، وانت بتراهن على العدد اللي هيدخل طبلة ودنك، وفي النهايه لو فضلت تخسر ودانك هتتدمر بالكامل. تنجاوا كالعادي بيلعب بنفسيته تماما وفاق، يعني لما تخسر ودن كده انت معاك التانيه، يعني مش هتفقد حاسه السمع بتاعتك بالكامل، احنا كده مدينك فرصه، يعني من الاخر بنشفق عليك. قال لهم شفقه؟ انا مش محتاج شفقتكم، انا عايز 20 مليون ين علشان ارتاح. تنجاوا بيضحك وبيقول له انت مجرد خروف بيمثل ان هو ديب، مستحيل انك تكسب يلا، انا بقالي سنين بقرا الناس وانت كتاب مفتوح بالنسبه لي. قال له طيب هنعمل تحدي، لو انا كسبت هتنزل على الارض وتحتزل لكل شخص مات الليله ديت. تنجاوا بكل ثقه قال له انا موافق، وعلى طول بدات المعركه. وكايجي هيران على ودنه وبيلعب اول 3 مطوشه بجهه الامبراطور، ومن اولها رهن على 10 ملم، يعني لو خسر 3 مرات ودنه هتروح. المباراه بدات، كايجي لعب بالمواطن وتنجاوا لعب بالمواطن برضه، تعادل. المباراه الثانيه تنجاوا بدا الاول لعب بالمواطن، قام الثاني رمى بكل جراء الامبراطور. كايجي هو اللي كسب اول مليون، حس بنشوه الانتصار وقال لنفسه الفلوس ديت هتكون سهل قوي، بس سرعان ما افتكر ان هو بيراهن بحاسه السمع بتاعته ولازم ينتقم للي ماتوا. المباراه الثالثه نفس السيناريو اتكرر، كايجي بيلعب بالامبراطور، تنجاوا بيلعب بالمواطن بيكسب. كده صاحبنا كسب مرتين وبقى معاه 2 مليون، بيكون فرحان، ولكن سرعان ما بيبص على وش تنجاوا اللي بيلاقيه مبتسم ابتسامه مليانه شر. في اللحظه ديت ادرك ان كل دوت كان مجرد تمثيليه. تنجاوا كان بيسيبه يكسب اصلا علشان يعرف هو بيفكر ازاي. اللي بيقول له انا دلوقتي بقيت بحس بنبضات قلبك يا كايجي، حاسس بنبضات قلبك وهي بترتعش. الواد بيحاول يقنع نفسه ان الكلام دوت كله هبل، ديت اكيد خدعه، دوت كلام فاضي من واحد خسران. وصلنا للجوله الاخيره في الماتش الاول، كايجي لسه مع الامبراطور ودماغه عماله تغلي. اعمل ايه؟ هل العب بالامبراطور للمره الثالثه على التوالي ولا في حركه مجنونه ممكن تحصل؟ بس انا لو لعبت هو اكيد متوقعني وهيلعب العبد وبكده انا هموت. طب العب بالمواطن وامشي جنب الحيط. صوت تنجاوا الشيطاني بيرن في ودانه، انا حاسس بيك. هو بيصرخ جواه بيقول اخرس بقى، وهو في عز رعبه بيتمنى من كل قلبه ان تنجاوا يلعب مواطن علشان يخلص الكابوس دوت بالتعادل. وهنا تنجاوا بص لي بابتسامه مرعبه وقال له لما بتتمنى حاجه قوي كده صوتك بيكون مسموع جدا، انا سمعتك بوضوح، بما انك بتقول يلعب العبد يبقى انت كده لعبت بالامبراطور. لا مستحيل، كايجي تشلي مكانه، ده اللي هو ازاي يعني؟ هل الراجل دوت فعلا بيقدر ان هو يقرا افكاري ولا ايه؟ وبكل برود اعصاب تنجاوا قلب الكارت بتاعه اللي هو عبد، بوم الضربه القاضيه، كايجي خسر للمره الاولى. وفي اللحظه ديت كلهم سمعوا صوت، وهو تك، صوت المسمار اللي في الخوذه وهو بيتحرك جوه طبله ودن كايجي.
اللي بيصرخ صرخة حرفيا بتهز الصلة بالكامل. الواد ماسك ودانه وبيصرخ مش بس من الوجع دوت، كمان من الاحساس المرعب اللي هو حس بيه. تنجاو بيدق على الحديد وهو سخن وبيقول له صوت الثقب اللي حصل في ودانك دوت كان واطي قوي، بس اكيد بالنسبة لك كان عالي كفاية ان هو يدمر اعصابك. الشيطان الكبير العجوز حس ان اللعبة قربت تبوظ، لذلك قال لتنجاو بالراحة عليه يلا، لو دمرت روحه المعنوية اللعبة كده هتنتهي بدون اي متعة، احنا عايزين نستمتع. كايجي باوا في تلك الاثناء بيكون واقع على الارض ودماغه بدأت تشتغل وسط الالم ده كله. انت ما بتقدرش انك تقرا الافكار، كل ما في الموضوع انك وقعتني في فخك. انت خمنت ان انا هلعب بالامبراطور ورحت قايل الكلام دوت علشان تشوف ردة فعلي، ولما شفتني انصدمت اتاكدت من تخمينك ورحت لاعب العبد. ايه يا جماعه الاي كيو دوت، ده الاي كيو وصل لفوق 400. المهم تنجاو بيضحك وبيقول له نص كلامك صح، انا فعلا توقعت انك هتقول نفس الكلام دوت لاني شفت اشكال شبهك كتير جدا يلا، شفت ارواح وهي بتترعش في المواقف الحياه والموت، او بمعنى اخر انتوا الدميه اللي انا بتحكم بيها من ورا الستاره. الواد بعد ما سمع الكلام دوت ما كانش قادر يتحرك، ولكن دس على نفسه وراح للحمام يغسل وشه وبيحاول يجمع شتات نفسه. مستحيل حد يقرا كل اللي في قلبي، لكن خلاص الشك سيطر عليه بالكامل. رجع للعب والادوار دلوقتي اتبدلت، لانه هيلعب دلوقتي بجهه العبد الطرف الاضعف. هترهني يا بطل المره دي على 10 مللي تاني ولا ايه؟ كايجي كان متردد وبيرتعش وقال 2 مللي بس، وهنا تنجاو استلم وتريقه بنت كلب من 10 خلتهم 2. ده انت كنت محارب حي وقلت خلاص فعلا كايجي دوت واحد غير اللي انا قابلتهم، لكن في النهايه طلعت احقر منهم كمان. انت فعلا كبريائك دلوقتي بقى عامل زي السروال المستعمل. يا نهار كلام يسم البدن، كل كلمه بيقولها السهم بيضرب في نفسيه كايجي، دماغه واقفه مش عارف يفكر. كل ما يحاول يجمع شتات نفسه يسمع صوت تنجاو اللي قال له انا بقدر اقراك. طب بما انه فاهم انا هعمل ايه، انا تايه دلوقتي في بحر من غير بوصله، والتاني مستمر في تعذيبه بكلامه اللي عامل زي السم. وفي وسط ده كله كايجي بيسمع كلمه واحده، كلمه الخوف. ايوه هو دوت، انا لازم انا اخلي تنجاو يحس بالخوف علشان انتصر عليه، لان دوت قمار ومفيش قمار من غير خوف. لو هو ما بيخافش من اي حاجه يبقى انا لازم اصنع خوف يرعبه. وبدات الجوله الخامسه، كايجي فضل يفكر لمده 3 دقايق كاملين، وتنجاو مستني اي حركه يعملها. كايجي قرر يلعب العبد للمره الثانيه على التوالي علشان يزرع فكره في دماغ تنجاو، لكن تنجاو بيحطمه وبيلعب بالمواطن وكسب. يا فرحه ما تمت يا عم كايجي. تك المسمار اتحرك كمان 2 مللي. كايجي بيصرخ من الالم والرعب. الخطه اللي كان بيملي عليها اماله حرفيا فشلت فشل تام. الكلاب اللي بيتفرجوا عليه بداوا يهمسوا ما بين بعضهم. خلاص الواد ده جاب اخره، مفيش فايده. حتى الشيطان العجوز للمره الثانيه قال لتنجاو بالراحه عليه، لو الواد استسلم اللعبه هتكون ممله. تنجاو بص لكايجي بكل احتقاره وقال له هتراهن على ايه المره دي؟ وهنا الواد عمل حركه خلت الاوضه كلها تسكت، وبص في وش تنجاو وقال له بكل غضب ورعب هراهن ب 10 مللي، لو خسر الجوله دي هيكون الاجمالي 24 مللي، يعني هيفضل 6 مللي بس على دمر ودانه. دي حركه انتحار. الكل في الاوضه مصدوم، لكن العجوز الشيطاني ضحك وقال ايوه كده اللعبه ولعت. تنجاو انت لازم تكسب الجوله دي باي ثمن. لاول مره في الماتش كله الضغط يتحط على تنجاو، وهو اللي ما بقاش مسموح له يخسر. خطه كايجي بدات تشتغل، الخوف بدا يخنقه. تنجاو لاول مره في اللعبه كلها ياخد وقت علشان يفكر، ايديه بترتعش، وكايجي بيبص عليه وبيقول لنفسه خاف يا تنجاو، انا زرعت في دماغك فكره وهي ان انا هلعب بالعبد، انت دلوقتي مرعوب تلعب بالامبراطور، يعني انت هتلعب بالمواطن علشان تكون في امان. تنجاو بعد تفكير كتير لعب الكارت بتاعه، وكايجي بكل ثقه لعب كارت المواطن علشان تخلص الجوله بالتعادل، او دوت هو اللي كان كايجي عايزه، لان تنجاو بيضحك ضحكه شيطانيه وقال له تحليلك منطقي يلا، بس للاسف في القمار المنطق هو اكثر طريق للخساره، وقلب الكارت بتاعه امبراطور. كايجي خسر الرهان الكبير 10 مللي. تك صوت المسمار وهو بيتحرك 10 مللي كاملين كان حرفيا مرعب. كده الاجمالي 24، فاضل 6 مللي بس. الواد يتشل مكانه مش مصدق اللي حصل، ازاي الخطه بتاعتي فشلت. وهنا تنجاو قرر ان هو يخلص على نفسيته وقال له يا هبل اللعبه دي مش منطقيه، اللعبه دي مشاعر، زي ما قلت لك انت كتاب مفتوح بالنسبه لي، كل حركه هتعملها انا عارفها. يعني مثلا لما بتمسك كارت الامبراطور جسمك بيميل لقدام شويه، ونظرات عينيك بتتغير، وكتفك وكوعك وكل حته فيك بتصرخ وبتقول الكارت دوت هو اللي انا عارفه. واصعب حاجه انا عملتها في الماتش دوت اني كنت بمثل عليك. كايجي خلاص استسلم وبيقول دوت مش انسان، ده شيطان، مستحيل انتصر عليه. وصلنا للجوله التاسعه اخر جوله، وهو بيلعب بجهه الامبراطور فرصته الاخيره. بتستكمل المباراه، الاثنين بيلعبوا مواطن كده تعادل. كايجي دماغه بتغلي ومش عارف يعمل ايه، بس في لحظتها بيدرك طالما ان تنجاو عارف انا هعمل ايه، طب ما اعمل العكس، وبكده انا هفاجئه. بيقرر ان هو يلعب بالامبراطور، بيمد ايديه علشان يسحب الكارت، ولكن وفجاه الخوف سيطر عليه وسحب كارت المواطن وبيرميه، ضيع على نفسه فرصه
الفوز. الاتنين في نفس اللحظه قلبوا كروتهم، وهنا حصلت المعجزه اللي محدش كان متوقعها. تنجاوا لعب العبد بوم. ايوه صاحبنا كسب لانه اصلا لعب بالمواطن. كل اللي في الاوضه بيسقفوا له، والواد اصلا مش مصدق نفسه ان هو انتصر. خلاص الخطر اتزال ودانه بقت في امان. لكن وسط الفرحه ديت كلها الشيطان العجوز الريس وشه اتقلب 180 درجه، وبص لتنجاوا بصه كلها غضب، وفضل يضرب فيه ويهينه. الكل اتجمد مكانه. ايه الغضب ده كله؟ وخصوصا كايجي ده خسر مره واحده. هو متعصب ليه للدرجه ديت؟ هو في ان في الموضوع ولا ايه؟ وهنا يا معلم عقل كايجي بدا يشتغل زي الكمبيوتر ويربط الخيوط ببعض. الخيط الاول ليه تنجاوا عرفني اللي هو بيقدر ان هو يقرا لغه الجسد. الخيط الثاني ليه الريس ما اتكلمش عن خلطه تنجاوا خالص. الخيط الثالث هو ايه اللي مخليه غضبان للدرجه ديت؟ دي خساره واحده يعني. في لحظتها الواد بيبص حواليه وبيبص على الريس وبيبص على تنجاوا وصرخ جوه نفسه ايوه كل دوت كان تمثيليه علشان يخطوا على حاجه كبار، وهي ان هم بيغشوا. بس ازاي؟ مفيش كاميرات في المكان ومفيش حتى علامات على الكروت، فاللي هو ازاي يعني؟ وفجاه يعني لمح تنجاوا مش بيبص على الكروت، لا ده كان بيبص على الساعه. ايوه الساعه ديت محكوسه وكمان فيها جهاز استقبال، يبقى كده المفروض في جهاز ارسال. مين بقى اللي بيبعت له الاشارات؟ بيبص حواليه للمره الثانيه مفيش حد شايف كروته ومحدش شايفه اصلا. ايه ده انا اللي شايف كروتي، يبقى انا اللي ببعت له الاشعارات. وفي لحظتها بيدرك الكارثه الكبرى. الجهاز اللي مركبينه في ودنه دوت مش جهاز تعذيب بس، لا ده جهاز تجسس. يا ولاد الذين، الجهاز بيقيس نبضات قلبه وحراره جسده. لما بيختار كارت معين الجهاز بيبعت اشعارات للساعه، وتنجاوا كده عارف هو يختار ايه. الغش كان متخطط له من الاول. كايجي بيبص لهم وعينيه بتطق اشرار، بس هيعمل لهم ايه؟ لو واجههم كلهم هينكروا، لانه اصلا محبوس في وكرهم. وفي وسط غضبه ويأسه لمعت في دماغه فكره، خطه وحشيه ممكن تقتل الشيطان نفسه. وبص للراجل اللي بيسجل الرهانات وسأله سؤال خلى الاوضه كلها تسكت من تاني. هو الجهاز اللي في ودني دوت اخره كام ملي؟ الراجل رد 45. كايجي حسبها في دماغه، هو خسر 27 ملي يعني فاضل 18 يقدر ان هو يراهن بيهم. وفي تلك الاثناء هو بيقول هل اقدر ان انا اراهن بال 18 ملي كلهم؟ الكل في الاوضه قالوا ايه الجنون دوت؟ ده انتحار يا ابني. لو خسرت الرهان دوت مش ودنك اللي هتبوظ، لا ده انت ممكن تموت. حتى تنجاوب ذات نفسه ترعب وقال له انت اتجننت يالا ولا ايه؟ لكن الشيطان العجوز كان عنده راي تاني خالص وقال ايوه هو دوت اللعب، ووافق ان هو يقبل الرهان. المتعه رجعت تاني، ولكن قبل ما يبداوا كايجي راح للحمام، وهو هناك الرعب الخوف الشجاعه الفرحه الحزن كل المشاعر ديت متلخبطه. وهو في كميه يأس واحد من المستسلمين خش عليه وقال له انا معاك يا كايجي، لكن دوت اصلا ما كانش معاه لانه عمال يكسر في الازاز ويخبط دماغه في الحيط. خلاص الواد اتجنن عايز يكسر الجهاز اللي محطوط في ودانه باي ثمن. تنجاوا بقى على الجانب الاخر حس ان كايجي عايز يبوظ الجهاز، بس في النهايه انت كتاب مفتوح بالنسبه لي. كايجي بيرجع على الاوضه ووشه مليان دم وبيكرر جملته تاني انا هراهن ب 18 ملي. الشيطان العجوز لعابه بيسيل وبيتخيل كايجي بيموت قدامه. وبدات المباراه ال11. تنجاوا بكل غرور وثقه مستني الاشعار يجيله على الساعه. اي نعم الجهاز باظ شويه ولكن في النهايه شغال. هستنى الواد يهدى شويه وبعدها هقراه زي الكتاب المفتوح. عدت 5 دقايق. الواد اول لما بيهدى بيلعب والجوله بتنتهي بالتعادل، ولكن المشكله الاكبر هي في الجوله الثانيه لان كايجي هو اللي هيلعب وتنجاوا بيبص عليه بابتسامه صفراء وبيقول انا انتصرت. بس طبعا قبلها بيقول له انا هلعب مواطن زيك. بيستفزه علشان يشوف ردة الفعل اللي هتوصل له على الساعه. مفيش اشعار يبقى كده هو هيلعب بالمواطن، وانا مش هلعب مواطن زيك، انا هلعب بالامبراطور علشان اخلص دلوقتي عليك. وبكل ثقه بيرمي كارت الامبراطور. انا هو المنتصر. كايجي بيفضل يعيط ودوت بيفرك الملح على الجرح. ما ينفعش حاكر زيك ينتصر على اسياده. فقام دوت قايل له فاكر لما انت قلت ان العبد ما عندوش اي حاجه يخسرها، عشان كده هو الوحيد اللي هيقدر ان هو يقتل الامبراطور. خد دي اخر فرصه. وقلب الكارت اللي معاه وطلع عبد. صدمه بكل المقاييس. من قوه الصدمه تنجاوا واقف متسمر مكانه مش فاهم اي حاجه. ده اللي هو ازاي يعني الساعه ما قرتش؟ هل الجهاز بتاعي عطلان ولا ايه؟ وفجاه فهم الكارثه الكبرى وبص على ودان كايجي ما لهاش موجوده اصلا. صرخ في الحراس وبيقول الحمام. الحراس جريوا على الحمام ولقوا هناك واحد من اللي كانوا بيتفرجوا في القاعه ماسك جهاز التجسس ودان كايجي ملزوقه عليه. يا نهار ابيض على الذكاء. كايجي قطع ودانه واداها لواحد من صحابه علشان يخبيها في الحمام. كل الاشعارات اللي كانت تنجاوا بتجيله ما كانتش من ودان كايجي، كانت بتاعت الراجل التاني اللي قاعد في الحمام مرعوب. خطه يخرب بيت ذكائها. ضحى بودانه علشان يخدعهم بالكامل. الشيطان العجوز بص لتنجاوا بقرف وقال له انت مجرد موظف من الدرجه الثانيه بتعرف تنفذ الاوامر وبس، لكن وقت الجد بتطلع فاشل. انت لا تستحق منصبك. وبهدله بهدله بنت كلب. الكل افتكر ان اللعبه خلاص خلصت وكايجي كسب، لكن كايجي كان عنده راي تاني خالص. بص على الفلوس وبص على تنجاوا وهو بيتهز وحس ان دوت مش كفايه. بس المشكله ان هو مش عارف الديابه دول ممكن يكونوا مخبيين له ايه تاني وسط كل ده. لكن رغم دوت قرر ان هو يخاطر وبص لتنجاوا وقال له مره كمان براهن على 18 ملي، ولكن انت هتراهن على حياتك.
على الناحيه الثانيه العجوز بيقول الله عليك يلا، هو دوت الكلام ولا بلاش؟ الناس كلها بتقول لك حافظ على حياتك، لكن الحياه بتتعفن لما بتحافظ عليها زياده عن اللزوم. لازم ترميها في وش الخطر علشان تحس بالمتعه. انت اعظم من كل الحسالة دول. وقال للتنجاوي شايف اتعلم يلا. وبعدها بيطلب من الامن انهم ياخدوا منه الساعه، خلاص مفيش غش تاني. دي اول مباراه ما بين الاتنين هتكون عقل ضد عقل، ودلوقتي المعركه الاخيره بدات. تنجاوي هيموت من الرعب، مش عارف يعمل ايه، لازم يكسب. يا حلوه خايفه من ايه؟ مش عارفه تتخذي قرارك، ولذلك الرئيس شايفك مجرد موظف غبي. كل كلمه كان الواد بيقولها كانت بتخبط كبرياء تنجاوي. هو اصلا بيعمل كده علشان يستفزه ويخليه يغلط. وبعد تفكير كتير من تنجاوي بيلعب المواطن. التاني لعب كمان المواطن كده تعادل، بيضحك في وشه وبيقول له شفت اهديك بتمشي جنب الحيطه جبان. الجوله التانيه بدات، كايجي بيلعب وعمال يستفز فيه. قام دوت بص على الكارت اللي كايجي حطه وفجاه عينيه لمعت، لقى دم على الكارت. يا نهار ابيض، الواد اللهبل من كتر النزيف لطخ كارته بالدم. تنجاوي بيقول لنفسه لقيتها هي ديت الثغره اللي هتخلينا ننتصر. الدم دوت على كارت من الكارتين اللي لعبهم الماتش اللي فات. يعني يا مواطن يا عبد كده الفرصه 50% ان انا اكتشف. وبعد تفكير كتير بيتاكد ان دوت كارت العبد. انا كده كسبت. لكن في اخر لحظه الشك بدا يتوغل في دماغه. لحظه واحده دوت كايجي ثعلب مكار، معقول يعمل غلطه غبيه زي ديت؟ لا اكيد. ايوه انا لما كنت بكلم الرئيس هو غير الكروت اكنه بيمسحها، لكن انا تنجاوي يلا الخدعه ديت مش عليا. لذلك بيلعب بالملك، انا كده دمرتك بالكامل. لكن يا صديقي العزيز هو اللي بيتدمر. ايوه كايجي لعب العبد، هو المنتصر، الاوضه كلها بتحتفل بيه. الراجل منهار ده اللي هو ازاي يعني؟ الواد والدم مغطيه بيبص لتنجاوي وبيضحك. انا وثقت في غرورك ودوت اللي خلاني اكسب. من الاخر يعني يا تنجاوي كبريائك هو اللي قتلك. الانتصار اكتمل، كايجي كسب 20 مليون و100 الف ين. كايجي بيقول للعجوز يلا قول للكلب بتاعك يركع ويعتذر. قام دوت قال له بكل قرف هو الاعتذار ليه قيمه اصلا؟ اي واحد فينا ممكن يركع ويعتذر لو حياته في خطر. المشكله مش في الفعل، المشكله في الصدق. بدانا بقى في الفلسفه. الرئيس بيكمل وبيقول علشان تعرف اذا كان الاعتذار دوت صادق ولا لا لازم أن يكون في الم يثبت مصداقيته. لذلك يا تنجاوي انت هتقدم اعتذار صادق. هتركع على الارض لمده 10 ثواني بس، مش على اي ارض، هتركع على ارض حديديه بتغلي. تنجاوي انت لو ما كملتش ال10 ثواني هنعيد الكره من تاني لحد ما جلدك يدوب ودماغك تتشوي. يلا وريني مصداقيتك. كايجي كان مصدوم لدرجه ان هو كان هيسامحه، لكن العجوز كان بيحب الجهاز دوت جدا. الله دي مش اول مره تستخدمها بقى ولا ايه؟ تنجاوي نزل على ركبته وقرب راسه من الصاجه اللي بتطلع دخان، وبوم ألم مرعب حرفيا. صرخة ألم غير آدمية هزت المكان. تنجاوي بدأ يعد 1 2 3 4 والدم عمال ينزل من عينيه وهي بتتبخر من حرارة الصاجة. كايجي واقف يتفرج ومصدوم، الدموع نزلت من عينيه هو كمان. مش فرحان باللي بيحصل، لا ده كايجي شاف الدموع بتاعت تنجاوي اكنها منه، شاف نفسه، شاف كل الناس اللي اتعذبت واتقهرت في المكان دوت. اللي في اللحظة ديت أدرك تنجاوي ما كانش العدو الحقيقي، ده كان مجرد كلب بينفذ الأوامر لسيده. بعدها بيبص للرئيس وبيقول في نفسه الانتقام الحقيقي لسه ما حصلش، انا لازم انهزم الراجل ده. بعد 12 ثانيه من الجحيم دوت تنجاوي اغمى عليه وخدوه علشان يعالجوه، وصاحبنا هو واصدقائه بيخشوا للحمام وبيبداوا يعالجوه وبيقولوا له يلا بينا ناخد بعضنا ونمشي. لكن دوت بيبص على علبه المناديل وفجاه لمعت في دماغه فكره جديده. الفتحه اللي في جنب علبه المناديل ديت محدش بياخد باله منها في الظروف العاديه، لكن تحت الضغط بتظهر. مسك ورقه مناديل وحاول يدخلها في الفتحه ديت، دخلت جوه العلبه من غير ما تقع. بص لاصحابه قال لهم انا لقيتها الطريقه اللي هازم بيها الريس. الكل بص له باستغراب يا حبيبي دي علبه مناديل. قال لهم اسمعوني كويس، انا هرجع للصاله واتحدى الريس في لعبه يا نصيب. هنجيب علبه مناديل ونحط فيها 50 ورقه وواحده منهم بس هي اللي عليها العلامه، اللي هيسحبها هو الكسبان. صحابه قالوا له دي لعبه حظ يعني ممكن هو اللي يكسب. قام دوت ابتسم وقال لهم انا المنتصر لان انا هغش، لان انا جهزت دلوقتي ورقه عليها نفس العلامه، وقبل ما اللعبه تبدا هحطها جوه علبه المناديل في المكان السري، ولما يجيبوا اي علبه الورقه بتاعتها هتكون جاهزه هسحبها من الجنب وبكده انا انتصرت. العيال اتجننوا، دوت غش صريح. قام دوت صرخ فيهم وقال لهم وفيها ايه يعني؟ هم كانوا بيغشوا كمان وكانوا هيموتوني، انا لازم انتقم لوداني وللناس اللي ماتت. وبداوا في تنفيذ الخطه، لموا كل علب المناديل اللي في الحمام وجهزوا الورق وزرعوه في المكان المحدد. وبعد ما خلصوا رجع للصاله وكل مصدوم الا الرئيس اللي بيقول له يا طفل انت خايف الفلوس تضيع منك علشان كده جاي تخبيها ولا ايه؟ بس صاحبنا بص للفلوس اللي هو كسبها ولقى بعد ما يسدد الديون ويعالج ودنه مش هيفضل بس معاه غير 3 مليون. كل الدم والتضحيات ديت علشان مبلغ بسيط، ولذلك انا جيت هنا، انا عايز العب ضدك انت. الرئيس ضحك باستفزاز وقال له يا حبيبي حظك خلص، يلا خد بعضك وامشي انت والعيال التافهه اللي معاك ديت. قام دوت ردد عليه واجهني ولا انت خايف؟ العجوز ضحك بالسخريه وفيها ايه يعني لما اخسر؟ كايجي انت واللي شبهك فاكرين ان لما الواحد يخسر دوت عيب، لا ديت حاجه عاديه جدا. كايجي قال في نفسه امال ليه ما رحمتش تنجاوي بعد ما خسر؟ انت لما قضيتش دول وخد بعضك وامشي. راح دوت مسك فيه وقال له ارجوك لعبني. في الاخر بيوافق. بلع الطعم، الشيطان بلع الطعم. لكن قبل ما يبداوا كايجي قال له انا مش هلعب اي
اي لعبه من العابك، انا مش واثق فيك لذلك انا اللي هختار اللعبه. وعمل نفسه يفكر، وبعدها قال لهم هاتوا كل علب المناديل ومسطره وقلم. بعد ما جابوا له اللي هو عايزه بدا يقص في المناديل قطع صغيره ورسم على واحده منهم دايره. كل دوت هو بيمثل ان هو لسه بيفكر في اللعبه. بعد ما خلص قال لهم اللعبه بسيطه، هي يا نصيب، اللي هيسحب الورقه اللي عليها الدايره الاول هو الكسبان. وبعدها بص للحراس وقال لهم هاتوا اي حاجه نحط فيها الورق. فضلوا جربوا اكتر من حاجه، لكن طبعا كايجي كان بيرفض. عقبال لما وصلنا لعلبه المناديل قال لهم ايوه هي ديت. جابوا علبه مناديل جديده ومقفوله نفس النوع اللي صاحبنا زرع فيه القنبله بتاعته. كايجي بكل خباثه مسك العلبه وقال استنوا انا لازم اتاكد اذا كان انتوا بتغشوا ولا لا. مسك العلبه ومثل كأنه بيبص عليها، وبعدها رماها للرئيس وقال له خد بص انت كمان علشان اللعب يكون على نضيف. قال نضيف، قال خلى الرئيس يشوف العلبه وهي مقفوله علشان بعدين ما يتحججش. خلاص المسرحيه اكتملت. كايجي خلاص قال انا المنتصر، ولكن تهب الرياح بما لا تشتهي السفن. العجوز قال له اللعبه ممله بس ماشي انا هلعب معاك، لكن عندي 3 شروط. الشرط الاول ممنوع الغش، الورقه اللي هتطلع لازم تكون مفروده يعني مش متطبقه ولا ملفوفه، لانها لو ملفوفه ممكن تكون مخبيها في ضوافرك وكده انت اللي هتكسب. الشرط الثاني انا اللي هسحب، انا وافقت على لعبتك السخيفه ديت يبقى من حقي اللي انا اسحب الاول علشان ما تحرمنيش من لذه الانتصار من اول مره. كايجي اتجنن، ده معناه ان في فرصه 1% ان الرئيس يسحب الورقه الحقيقيه ويكسب، بس انا ما عنديش اي حل تاني بيوافق. ثالث والاخير الرهان، ال20 مليون بتوعك دول ما يفتحوش نفسي، لذلك احنا هنراهن على 100 مليون. الاوضه كلها اتجننت، كايجي معاه 20 مليون بس فهيجيب منين الباقي؟ الرئيس ضحك هزت المكان كله، قال له ما تخافش انا كريم، فرق ال 80 مليون دول انت هتدفعه من لحمك، لو خسرت هاخد ال20 مليون بتوعك وهاخد 4 اصابع من ايدك الشمال، كل صباع بيساوي 20 مليون. اوبا جاب 100 مليون كاش وحطهم على الترابيزه قدام الواد. كايجي بيبص عليهم، جبل من الفلوس ممكن يغير حياته للابد، وفي نفس الوقت بيبص على ايديه 4 صوابع ثمنهم 80 مليون، لو خسرت مش بس هفقد الفلوس لا ده انا كمان هفقد جزء من جسدي، وبكده انا هعيش بعاهه مستديمه لبقيه حياتي، دماغه هتنفجر. اعمل ايه؟ اوافق. الخطر الوحيد ان هو يسحب الورقه الصح من اول مره، بس ديت فرصه نادره جدا، ولكنها لو حصلت هتكون النهايه بالنسبه لي. قلبه بيدق زي الطبول وجبل الفلوس بيناديه وبيقول له تعالى خدني. وفي تلك الاثناء كايجي خد قراره، بص في عين الشيطان هيودا وقال له انا موافق العب اللعبه ديت. دلوقتي الاوضه كلها واقفه على رجل واحده، 100 مليون ين على الترابيزه، وايد كايجي الشمال متكتفه بجهاز تقطيع الصوابع. هيودا بكل سديه بيبص لكايجي وبيقول له انا مبسوط قوي يلا، النعس طار من عينيا، كل خليه في جسمي دلوقتي بترقص من الفرحه، انت صحت الوحش اللي جوايا. الجو اتكهرب بالكامل، الواد واقف بيعرق من كتر الضغط وبيقول لنفسه اهم حاجه ان هو ما يسحبهاش من اول مره، دي فرصه 1 في ال50، وبيفضل يدعي. الكل حبس انفاسه حتى انا وانت يا صديقي. اللعبه بدات، الرئيس بكل برود مد ايديه جوه العلبه وبدا يدور فين هي. كل ثانيه بتعدي كانها سنه على كايجي، قلبه هيقف حرفيا. الرئيس طلع ايديه ومعاه ورقه، قلت لك اللعب ضدي دوت اكبر غلط انت هتتخذه في حياتك، هي ديت حلاوه الامور، ما تعرفش هل ممكن تنتصر من اول مره ولا لا، انا هو الملك. كايجي غمض عينه وبيستعد للكارثه، بيفتحها بالعافيه ولحسن الحظ الورقه كانت غلط، عدت على خير. كل اللي في الاوضه خدوا نفسهم خلاص، الفوز بقى مضمون. الدور على كايجي، هيمد ايديه في الفتحه الجنبيه يسحب الورقه وياخد 100 مليون ين وهو مروح. العجوز بيقول له بكل سخريه شكلك كده اتخضيت بزياده، يلا ما تلعب انت خايف من ايه؟ كايجي بكل ثقه مد ايديه اليمين وراح على ناحيه الفتحه الجنبيه، ولكن هنا كانت الكارثه الكبرى. الواد بيدور على الورقه مش لاقيها، ايه ده هي راحت فين؟ قلبه بيدق بالعافيه، انا متاكد ان انا حطيتها هنا، هي فين؟ بيدور في العلبه الناحيه التانيه، بيدور زي المجنون مش لاقيها، الورقه اختفت، لم يعد لها وجود. مخه بيشتغل، طب ازاي دوت حصل؟ هل وقعت من الحراس وهما بيهزوا العلبه؟ الواد وشه بقى شاحب زي الميتين، الخطه اللي كانت مضمونه 100% اتحولت دلوقتي لخساره. كايجي انهار، بقى واقف قدام العلبه زي الطفل التايه، اعمل ايه؟ بيحاول يهدي نفسه، الورقه الحقيقيه لسه جوه وسط 50 ورقه يعني تايهه، فرصه الفوز هي 2%. مد ايديه جوه العلبه تاني وهو بيرتعش، سحب ورقه فتحها فاضيه، خسر، ضاعت فرصتك يا كايجي. دلوقتي الدور على الشيطان، قبل ما يلعب بيبص له ابتسامه كلها شر وبيقول له يا غبي ما ينفعش تدي ملك زي فرصه تانيه، انا لو مديت ايدي تاني هسحبها. كايجي من جواه مات، كل اماله كل احلامه بتنهار قدام عينيه، صوابعه، الفلوس، مستقبله، كل ده على وشك ان هو يضيع في سحبه
لعبه واحده. العجوز مد ايديه جوه العلبه وسحب ورقه وبيطلعها ببطء وبيقول له كش ملك. فتح الورقه وبوم، كانت الربحانه. انتهى كل شيء. كايجي خسر كل حاجه، فلوسه، صوابه واحلامه ومستقبله كله اتمحى في لحظه واحده. الواد وقع على الارض ومش قادر يتنفس، صدمه شلت كل حته في جسمه. اصدقائه اللي بيشجعوه انهاروا من العياط. الجهاز علشان يقطع صابعه. كايجي بص على صابعه لاخر مره في حياته وبيقول خلاص انا فقدتكم، هعيش بقيه حياتي بعاها وكمان مديون ومكسور. وفي اللحظه دي اتجمع شتت نفسه، انا مش هتوسل، انا مش هعيط. وبص للعجوز بكل كبرياء وقال له انا خسرت، نفذ الحكم. طبعا دوت ضايقه جدا وقال له بص يالا، بما انك وريتني كبريائك انا هديك هديه. واداله الورقه الربحانه. الورقه ديت فيها حظنا الملك، خليها معاك يمكن تنفعك. يا ابن اللذينه، ديت مش هديه، دي اهانه. بيديله الذكرى لهزيمته علشان تفضل مع الزباع. وبعدها كشف عن اسمه هيودا كازاكتاوا. انا عرفتهولك علشان قبل ما تنام تفضل تفكر فيا. وبيتم تنفيذ الحكم، تم قطع صابع كايجي. وبكده خلص اليوم الملعون دوت بالاجواء الكئيبه. وهم قاعدين واحد من صحابه بيجيب العلبه اللي هم كانوا بيلعبوا بيها، وفجاه لقوا حاجه في الركن. ايوه، الورقه اللي كانت مزروعه كانت ملزوقه في زاويه العلبه. الكل اتصدم وما كانش فاهم اي حاجه الا كايجي اللي ادرك الكارثه الكبرى. الراجل هيودا دوت كان عارف ان ديت خطتي من الاول. هو لقى الورقه اصلا في الركن علشان كده خباها علشان ابدا اشك في نفسي. كايجي مسك الورقه الحقيقيه اللي الرئيس اداها له وبص فيها كويس ولقى فيها تنبيه بسيط. الراجل ده ما كانش بيلعب بالحظ ده، هو كمان كان بيغش. هو كان عارف انا حاطط الورقه فين وكان في ايديه ان هو يكسب في اي وقت. هو كان بيتسلى بيا، كان بيلعب باعصابي. دي كانت هزيمه حقيقيه، مش خساره فلوس واصابع، دي هزيمه عقليه ساحقه. كايجي ادرك ان هو كان مجرد فار في ايد وحش عملاق. وبينما هو غرقان في تفكيره كده، واحد من صحابه بيقول له على فكره يالا، انت ذكي بس في نفس الوقت غبي. كسبت 20 مليون يعني نحتفل وننسحب، لكن انت غبي بطريقه مش طبيعيه. اللي خلاك ترجع وتتحدى الزعيم بذات نفسه. قام دوت صرخ فيه وقال له كان في فرصه لا ننتصر عليه، بس احنا اغبياء. وهو قالها قبل كده، انا ما برحمش الاغبياء. لما برم الورقه بتاعتي كان المفروض اهدى واركز، لكن انا سحبت من غير ما افكر. بعدها بيصرخ بكل ما عنده بيقول يا هيودا هدمرك، لازم انهزمك انت وكل اللي شبهك. ايوه كان في اللحظه ديت ان هو مجرد دميه بيتم التحكم بيها، لانه لما رجع وتحداه ما كانش فيه اي مبرر للي هو بيعمله. ودوت اللي اكد للعجوز ان كايجي بيغش، ولذلك قلب الايه عليه. والباقي انت عارفه يا صديقي. والواد ما كانش متضايق لانه خسر بسبب غباوته، لانه كان غبي لما افتكر ان خدعه زي ديت هتنطلع على العجوز. وبس نكون وصلنا لنهايه الموسم الاول. عايزك يا صديقي تكتب لي الاي كيو بتاعك تحت في الكومنتات. انا 6 بالكتير قوي ده لو جبتهم يعني. وبرضه قول لي عايز الموسم الثاني ولا لا. وقبل ما تخرج اتفرج على الفيديو دوت، هيحصر مخك من التفكير برضه. وبس استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم. سلام.